السلام عليكم. مبارك عواشركم. اليوم هو عيد سيدي جورج، فلهذا اليوم تنحتفلوا فلهذا كما العادة الدراري صغار موان 18 ما يتفرجوش في الفيديو. ونطالبوا باستقالة وزير الصحة، ما دار والو، خصو يمشي. هو هذا. اليوم سيدي تنحتفلوا بعيد سيدي جورج داي سان جورج. عاد اليوم داير الراية هادي، الراية دابا هاد الراية هادي هي اللي تشوفوا اللي كتقول نتوما ديال الانجليزي، هذيك ديال الانجليزي اسمها يونيون جاك، زعما كاين جاك هي الراية، جوج رايات مخلطين، لأن الاسكتلنديين عندهم زرقاء دايرة بحال فهمتي. إلا شفتو ديك الراية ديال البريتيش فيها الزرق والحمر، جوج رايات ملاصقين فهمتي، زروقين بحال هكا. ولكن الاسكتلنديين في سانت اندروز 1 جونفي تعلقوا الراية ديالهم ديك الزرقاء اللي فيها الكروه ديالها بحال هكا فهمتي، والنقالزة في اليوم تعملوا هاد الراية هادي. وهاد الراية تيقولوا بان عندها علاقه مع دوك سكين هاد والرايسيس وداكشي فهمتي، ولكن معليناش. فلهذا نحتفلوا بعيد سيدي جورج، وكذلك عيد ديال شكسبير to be or not to be, that is the question. فهو عنده علمي اليوم. وثاني كاين اليوم العيد الميلاد ديال برنس لوي، ولد اسمه ويليام، ولد لوي، عنده عام اليوم تا هو. ايوا سيدي قول له اليوم مبارك مسعود. ولكن كاين واحد خبر حزينه من اسكتلندا. بيلي ماكنيل، اللاعب اللي ماركا البيت ديال الرباح كونتر انترناسيونال دي ميلانو في 1967 في لشبن، سيلتيك ضربوا انتر ميلان، هو اللي ماركا البيت ديال الرباح. بيلي ماكنيل مات عنده 79 عام في عمره، مات اليوم. ايوا هذه الاخبار جمعها لكم، رحمه الله، وكل نفس ذائقة الموت. ايوا سيدي دابا ماشي كل نفس ذائقة الموت، ذائقة الموت هي لا مشيتي للمصحة اسمه ديال الخصاص الكلينيك. دابا في هذا الكلينيك دايرين واحد الراكيت. دابا مابقاوش المستشفيات ديال الحكومه، دابا المصحات هادو الخصوصيه الخاصه، هادو الكلينيك، هادو الكلينيك دايرين واحد الراكيت عرفتي واحد. دابا المرض تمشي حامله، تمشي عندهم نهار الاول ولا هذا بديك اللغه الفرنساويه صعبه بابا ويقلبوها، نهار تجي تولد كومبليكيشن، حقاش شي حاجه ما فرحانينش بها، ما هادي باش ما ناخذوش ريسك غنديروا لك سيزاريين. تيفتحوا لهم تيقطعوا لهم كرشهم باش يضربوا ديك 8000 درهم. وهي المرأة تمشي تولد في السبيطار ديال المخزن، الا ماشي السبيطار المخزن، تولد في الشانطي ولا في الكولوار، تقابل عليها قال لك 200 درهم ولا 300 درهم في السبيطار ديال الدوله ولا فابور. والكلينيك تمشي عندهم الفيزيت الاولى والفيزيت مقابلينك مع الناس يقول لك الشيكي، غادي نمشي للكلينيك نشوف هذاك الطبيب ديال هذاك الجينيكولوج، تقول لهم نتوما في الاخر ساعه مسيو فوالا كاين دي كومبليكاسيون، المدام ديالك هذه ما خصنا هذا الولد خصنا نحتفظوا على فتح. وهذه الاحصائيات اللي قالوا بعض الحقوقيين، ماشي من الحقوقيين ديال البخ،
75 ولادة في المصحة، 75% ديال الولادات اللي توقع في الكلينيك كلهم ما كاين غير افتح يا ما تفتح. المجزرة دايرين اللعبة باش يديروا الفلوس. غير هو الكلينيك يبان عليه واش مزيان. الكلينيك تيصيفطوك الدق القبر، تيصيفطوك سيمانة، تيقول بلي كنبتي انت ماشي متي، تيصيفطوك سيمانة تشوف القبر ديالك كيفاش، واش غادي يعجبك الحال تما مع الجنون مستدعيك في الصندوق. وعلى الاخر تيجيبوك عاوتاني وتيقتلوك وعاد يعطيك العائله ديالك يصيفطوك ودفنوك المره الثانيه. هذا هادشي كاين غير في المصحه الكلينيك. سيدي انت شوف هذا، وهذا وزير الصحه، ما وزير الصحه هو وزير الصحه ديال الفقراء، اما دوك لي كلينيك ما كاين والو. هذوك لي كلينيك تيبيعوا لهم السكانير مخطوفين، جايب مخلصاهم الدوله بفلوسها، تياخذوهم هما دوك لي كلينيك بريفي، تياخذوا دوك لي سكانير ليتس موديل، تياخذوهم هما تيبيعوا لهم دوك الشفار اللي كاين في وزاره الصحه، فهمتي؟ تيبيعوا لهم اسيدي هذاك الشيء، تيبيعوا لهم لي زامبيلونس، هذوك لي زامبيلونس اوكيبي اللي فيها كلشي، فهمتي؟ تيبيعوهم لهم، تيخبيوهم تيبيعوهم لهم. هذا دابا كاع داك الماتيريال اللي تيجي على حساب الدوله، اللي نتايا داك المواطن اللي باك ليه في القهوه تتخلق بالناب، انت تخلصو من جيبك. وفين تمشي للكلينيك، هاد المصحات البريفي هادو، فهمتي؟ وعلى الاخر تيجي هذا واش انت سيدي وزير الصحه ما دير والو، ما كاين رقابه لا والو. ولا كنتي في الدار البيضاء داك العمده ولا داك اللي عنده الحقيبه ديال الصحه، لا الصحه ما كيدير والو. كنت لك كلينيك، زعما كاين كلينيك بحال معفي ماذا الشفاره ولا القحمان. قلت لكم سمحوا لي بعض المرات نخسر الهضره، ولكن نخسرها لانني تدعي الضروره باش نخسر الهضره. واش نتوما بغيتيش تفيقوا؟ خلينا من ذاك البخ هذا ما هذا بقى تلهوا لي مع الملك خليه ترونكيل. لا هاد القحاب هادو اللي تيشدوا دوبل موندا ديال البرلماني ديال الوزير ديال هادي ديال هذا، السياره، الماكله، ديبلاسمون، الخدامه، الشيفور، كارديني، جارديني، كلشي هادشي عندهم هذا. وعلى الاخر تيشفروا عباد الله، تيشفروا كيما دار لكم هذيك باد ولا بيد ولا شنو هذيك اللي عينيها صفرين، هذيك الصفرة هذيك اللي كانت وزيرة الصحة، هذيك اللي جاب لكم الفاكسان بيريمي وبعثوا لكم وشات جوج ابارتمون في فرنسا. ما كاين لا بحث لا والو، ما كاين لا والو. هذاك الجطو تا هو دايرينو هذاك الجدو حسن مشي يرجع لديربي يبيع الصبابط. خلينا من هاد المشاكل ديال الحكومه مع المحاسبه والمقابسه. شنو المحابسه ولا المسابحه، واش تقولوا نتوما؟ محابسه المسابحه ما عرفاش. قال لك هادي كذبوا على الشعب وصافي. قال واحد كتب لي البارح قال لي تضيع وقتك مع ذاك الرامي. هذاك الرامي قال لي عنده جوج كريمات بعدا، كان عنده جوج كريمات وعنده هادي المنصب ديال الفلوس ديال البرلماني في كوس، وفلوس ديال الوزير، وزيد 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 وزيد. وهذا ملي تيجي واحد القرار قضائي، حكم قضائي باش يخوي البيرو اللي ساكن فيه صحه، تيبقى يستهزأ بالقضاء النزيه. ايوا فهمتي. واحد قال لي مابقاش دير الفيديوهات الطوال لان الفيديوهات الطوال ما نقدروش نتفرجوا فيهم. وتا واحد ما بزعك اخويا، واحد يقول لي ديرهم طوال وانت تقول لي ديرهم قصار، وانا ما عارفين غتبقى تفرتوا بيا انا، فهمتي؟ الله يرحم بك ما تصدعوش لي كريو. اليوم اشنو هو اليوم الثلاث. اليوم الثلاث في خصني نحتاف، خصني نكون مريح، نلقى شي كتاب ديال شكسبير نمشي تو بي ولا نشوف ديك هامليت ونشوف نقرا ولا نضيع وقتي معاك نتايا وباك عليا بكريتيك وتقول لي قطع. شنو قطع؟ ماشي قطع، ما نقطع والو، نقطع الطريق. وعباد الله داخل سوق راسي هنايا. ها هي انت شوف دابا البيره نسيتها في الفريزه، هاي طلعت، فهمتي؟ ايوا انت شوف هي هادي جبنا لكم اليوم على قبلكم، فهمتي؟ ايوا انت شوف خويا المواطن. وانا دابا ما نطولش عليك بزاف لان غادي تكلمنا شي شويه على هذا، تكلمنا على الانجازات، تكلمنا على هذا. ايوا سيدي غادي نسدو هذا خفيف وطريش باش ما هذا. والمره راه جا اليوم هذا قال لي اسمح لي على هذاك، قال لي والله، قال لك والله ما درتها بالعاني، قال لك غير بغا يجرب ساعه. انا لقاني انا نمشي نلحق الفلوس تبقى نترعد، فهمتي؟ بغا ياكل لي في الفلوس 835 بوند. وواحد المغربي الله يكثر خيرو قال لك ودي صيفطوا لي هذوك الفلوس وغادي يكملها ل 1000 درهم. هذا الاخ الله العظيم يا مول الحسن، شحال الناس، شحال الحسن قال لك صيفط لي الفلوس
وانا نكمل من جيبي اللي نكملها 1000 اخويا. هذوك الفلوس راه ماشيين دابا ديها شحال غير نلحقوا غير العشيه هذه. ها ايوا شوف هذا. ايوا مكتوب عليا انايا. اش مكتوب عليا انايا؟ قول لي اش مكتوب عليا انا الله يرحم باك. قالك سير فيها فلوس نكمل الباقي من جيبي. مبروك. انا بغيت نقول استهزاء المغاربه الله يحل المغاربه مطورين ما عليناش. انا خوتي المغاربه جمعوا هذا. وغادي ندير لكم كلمه القاعده لان القانون هذا. شوفوا انتم انجلاند، انجلاند شتيها اوفيشال بير هذه الكاسبيرغ. هاي الرايه ديال سان جورج، هذه رايه سان جورج ندير معلق عليها. خصني انا نعيش مع النكازه، خصني نكون نحترم الله. المغربي جبتي شي كادو اليوم ديال سان جورج ما جبتي ليه والو. قال لي شكون هو سان جورج؟ ايوا هو تعيش في الدوله ما عارف والو. ايوا سيدي ودار فيا قال لي ديك البيره اللي عندك عطيني منها شي حاجه انا خصني ما نعطي بيره منها هي فهمتي. باش يحتفل بسان جورج سيدي جورج. وتعرف سيدي جورج ملي يكون البيره ملي ما تكونش البيره كاع ما داها فيه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتنا المغاربه. سمحوا لي الا غادي نكون داكشي خفيف وظريف. ايوا هذا. وما تنساوش تشبعوا فيا سبان مدين. وسبوا غير سبوا ما عليكمش ما اليوم. شحال باقي رمضان؟ قول لي فكروني شحال باقي رمضان؟ 5 ايام 6 ايام 10 ايام 10 ايام ما حنا موجدين له فهمتي. يجيو الله يجيبوا لنا مرزقه الله. جمع كرات جمع كوانسه هذه بالعني. سمحوا لي على التصدع على الصفاره نديروا على قبلك المروكي. هو هذا. هو الشيء اللي كاين اخويا. مع السلامه. ما تنساوش تابوني وسبسكرايب وشير وراك وعاود كراك وكل شيء. الي سبسكرايب.